الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا سفينا نبينا حبيبنا مولانا محمد وعلى وسلم. صلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا